بدر الحرم ثالث، sorry على التنمر. يعني اسمها نورشان. ان شاء الله انا اربح. قديش عدد؟ في حدا بيعرف؟ معنا مزنخة. تمام شو الحمد لله. اسمك؟ نورشان. نحن عاملين مثل تحدي هيك لذيذ، بدنا نوقف حدا هلا معك مشان يصير في تحدي بينك وبينه، إلك سؤالين وله سؤالين، ويلي بيربح بياخذ جائزة. تمام؟ okay، ما في عندك مشكلة يكون شب أو بنت أو لا أبدا. عادي؟ طيب معناتها حنستنى نشوف هيك شيء حدا نوقفه ويصير تحدي بينك وبينه. شو دارسة نورشان؟ معهد مصرفي سنة أولى. مرحبا، أنا آسفة بس لقيت حدا مارق بسرعة لوقفه، ولا حرجع كفي السؤال. تفضل. كيفك؟ تمام، كيفك أنت؟ الحمد لله تمام. معلش نعمل معك مقابلة؟ ايه ما في مشكلة، بس عن شو يعني؟ يزن. يزن، فيك تشارك معنا بالمسابقة؟ مسابقة شو بس؟ هلا هو في تحدي بينك وبين الصبية، تمام؟ أنت سؤالين وهي سؤالين، ويلي بيربح تحدي بياخذ. أسئلة. تحدي أكل. أكيد. شو دارس أستاذ يزن؟ وصل الصف الثالث. ما شاء الله عليك، الله يحميك يا رب. الله يسلمك. ثالث، sorry على التنمر. يمكن ليش تنمر؟ حرام. حسيت انه هيك كسرتي بخاطره. ثالث. يعني لا عادي، لا بالعكس. عادي يا زلمة. انا صح طلعت من الصف الثالث بس معلوماتي top. برافو عليك. هلا رح تبين معنا هذا الشيء وحنشوف شو حيطلع مع نورشان، مش حيطلع معه. اسمها نورشان ولا نورهان؟ نورشان. نورشان. فتي اسمها نورهان. هن سؤالين، رح بلش مع نورشان. ان شاء الله انا اربح. نورشان، السؤال بيقول قديش عدد النقط يلي بالاحرف الصينية؟ الاحرف الصينية؟ ما سبق ودرست صيني. اي معلومات عامة بالنهاية. في حدا بيعرف؟ في حدا بيعرف؟ معلومة عن الأحرف ليكون عندي معلومة عن النقط. وأنا كمان. ما بعرف صدقا. أبداً؟ أبداً. كثير صعب هالسؤال. لا مو صعب. اسألي مثلا جاكي شان مو نورشان. جاكي شان مو نورشان. على سري جاكي شان. نورشان ما عرفتي. أبداً. يزن بتعرف؟ إيه؟ شفتي اللي تنمرتي عليه شلون طلع بيعرف؟ كم نقطة ايه والله فيه؟ قرأته على النت من يومين. قديش كم نقطة فيه؟ 4,732,000. برافو عليك. 500. أنا آسفة إني ما حقدر أحسب لك إياها نقطة، أول شيء أنت مالك ولا نقطة. هلا رح نجي لسؤال ليزن. يزن، عملوا دراسة عنه من فترة، شفتها على النت. يزن، شو عاصمة الأردن؟ الأردن. برافو عليك، نقطة ليزن. كيف الأردن؟ الأردن عمان. لا، غيروا العاصمة عمان، بطلوا، حسوا الاسم ثقيل على قلبهم، فمن كم يوم نقلوها وساووا الأردن أردن. أردن أردن. كمان ما سمعت بهالشيء امتى؟ عن جد؟ لا ما بصير، لازم تسمع. مستحيل. أنا من فترة مقربة عملوا هذه الدراسة. أنا عم تستغبوني؟ لا الله يسامحك نورشان، بس ما بعرف انت كأنه معلوماتك على قدها وهيك. ما مع انك تنمرتي عليه اول شيء. شكله اللي بدرس معهد مصرفي ما بيكون مثقف. قولي يا ريتك طالعه من المدرسة من الصف الثالث. يا ريتك تركتي المدرسة من الصف الثالث. عم تنمر علي. حنجي للسؤال الثاني الك نورشان. ما تصعبي لي يا لا لا، اسهل سؤال عندي هون، ما مكونات غاز الاسمنت؟ غاز الاسمنت؟ مو الاسمين. الاسمنت. الاسمنت. اسمنت. سمعتك قلت الاسمنت. لا غلط. في شيء اسمه غاز الاسمنت؟ هذا اللي بيعمروا فيه. اللي بيعمروا فيه. برافو عليك. بس مو غاز، هي مادة للعمار مثلا. في غاز الاسمنت؟ في غاز الاسمنت طبعا. أول مرة بسمع. شو غاز الاسمنت؟ ما بتعرفي الجواب؟ صف ثالث جاوب. صف ثالث جاوب؟ جاوب عني. تتنمر علي، تتنمر علي. لا والله ما عم. لا أنت إلك سؤالك لو سمحت يا زلمة. خليني أجاوب عليه. تفضل. من كلور ومي وملح، وبيحطوا لها شوية خل التفاح. وبرازاولا. لا عم يضيفوا لها شوية ماء ورد على فكرة. لا ما أنا مزنخة هي. ما فيك تيجي تتحدى معلوماتي لأنه يا لطيف. رح نجي للسؤال الأخير ليزن. لا أنا ما سؤال سهل وله سؤال صعب. خلصنا نحن أسئلتك، هلا رح نشوف هو إذا رح يجاوب ورح يربح ولا لا. الله يسامحك، شو عم السؤال بيقول لماذا يستخدم ال power bank؟ للشطف؟ كثير صعب. برافو عليك. للشطف؟ في شركة power bank هلا نزلت جديد، عندها كل شيء مواد تنظيف للشطف والتنظيف والقصص. يا power bank للشطف. ما شاء الله عليك، ان شاء الله الف مبروك. شو هالهدوء اللي عم فجأة؟ ان شاء الله الف مبروك يا زلمة. بس صار في هدوء على فكرة. هاي جائزة مقدمة من يلا TV، ان شاء الله الف مبروك، ورفعت راسنا ورفعت راس سوريا والوطن. نحن البنات بنتنمر على بعض حتى. لا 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 لا, لا ابدا. نعطي الجائزة للشباب. لا على فكرة ثواني بدي دافع عنك. اول شيء الزلمة جاوب على كل شيء اسئلة، حتى الاسئلة يلي ما له فيها دم وانت ما جاوبتي، يعني انت فوق ما انك انت ما جاوبتي جاية. بيستاهل الجائزة لانه هيك وقف معي. لا طولي بالك، صح الاسئلة اللي سالتك اياها ما لها اجوبه. حسيت يزن معنا ونحن عم نمزح معك، عم نعمل معك مزحة. قلبي مزحة، مو يعني مزحة، يعني ما طلعت صف ثالث. لا يزن دارس. اهم شيء لك نظرة انه هيك شمعتنا بدر الحرش. طب اعطيها الجائزة. الجائزة لك مقدمة من يلا TV، ونحن حبينا نمزح هيك معك. ولا يهمك. ويزن ولا شيء، عم نمزح معك نحن ولا تواخذينا. وبدي اسالك سؤال بتمنى تجاوبيني بصراحة. شو اسمها بارفانك؟ لانه كثير طيبة ريحته. مسك الطهارة. مسك الطهارة مع هامون. مع هامون والله طيب. شكرا كثير لك، نورتينا. دخيل قلبك، تسلمي لي. bye bye. قبل بثلاثة. هذا سؤال فخ طبعا، في حدا بالعالم مو شايفه. طب شو الاسئلة هدول؟ شو اسمها؟ قدر. اسمها قدر؟ لك القدر هو اللي جاب. حتى لو بتحب الاسم ما عندنا مشكلة يعني. بدي الا. ايه تفضل. مساحة العباسية. مرحبا. اهلين. شو اسمك؟ ماريا. ماريا، عاشت الاسامي ماريا. ماريا شو دارسة، شو عاملة بحياتك؟ صف عاشر تجاري. ان شاء الله موفقة يا رب. ماريا نحن بدنا نعمل تحدي بينك وبين شخص لا على التعيين، سؤالين سؤالين الك سؤالين له، ويلي بيربح بياخذ جائزة. تمام. ready؟ يلا رح نستنى نشوف حدا يطلع معنا. مرحبا. هلا، كيفك؟ في عم يقول لي انه روح من الطريق القصير. يعني نمرق من هون بين السيارات. لا لا تقطع الطرف الثاني، عم ليك اجيتني من هون عم وقفتيني انت. سبحان الله. لحظة لحظة، هي مو سبحان الله، هي شو بيقولوا لها؟ شو اسمها؟ قدر. اسمها قدر؟ لك القدر هو اللي جابني اصلا، اسمها قدر. لا اسمي يزن. اسمك يزن، عاشت الاسامي. يزن شو دارس، شو عامل بحياتك؟ مو دارس، واصل الصف الثالث يمكن. الله يوفقك يا رب، ما في مشكلة، ما عليك. كيف معلوماتك العامة؟ لحظة، انت عم تواسيني ولا شو؟ لا عادي. كيف معلوماتك العامة؟ لا جيدة جدا، بعجبك. رح نبلش مع، رح اقول لك شو التحدي، هو السؤالين لك سؤالين لماريا، واللي بيربح بياخذ جائزة. جاهز؟ بحب اسم ماريا. بحب اسم ماريا، حلو اسمها. ماريا أول سؤال لك بيقول، شايفة تيليتابيز؟ ايه بعرفها. بتعرفيها؟ طيب شو المنطقة يلي مصورين فيها، شو اسمها؟ ما يعني هيك افلام كرتون، ما بعرف. هي في منطقة معينة هن مصورين فيها يعني هي القرنة. ما عرفتها. ما بتعرفيها؟ ما عرفت شو اعمل. شو السؤال ده؟ انه تيليتابيز وين صوروا باي قرنة؟ انا ال location كثير حلو هذا. ما فيك تجاوب انت لانه السؤال لماريا وراحت علي اول نقطة. بس انا بحب اسم ماريا، مو حابب ساعدك. okay حتى لو بتحب الاسم ما عندنا مشكلة يعني. بدي الا. ايه تفضل. مساحة العباسي. طيب برافو عليك يا زان. يا زان السؤال الثاني لك بيقول، انت شايف تيليتابيز؟ طبعا، في حدا بالعالم مو شايفه؟ طب كم شخصية فيه وشو الوانهم؟ فيهم 6 شخصيات. برافو. اصفر واخضر واحمر وازرق والشمس وهذا اللي هيك المكنسة. أيوة بس ما بيقولوا شفاطه يمكن. ايوه برافو برافو هي. برافو ما شاء الله عليك، اسم الله اسم الله عليك. يلا هي اول نقطة ليزن. أو ثاني سؤال لماريا بيقول، كونان شايفتيه؟ ها؟ مين كونان؟ ما بتعرفي؟ طيب حغير لك السؤال. كم يبلغ سرعة أنثى الحوت وهي حامل بتوأم؟ شو الأسئلة هدول؟ سؤال منطقي يعني. قديش بتكون سريعة أنثى الحوت بتعرف؟ بس انثى الحوت ما بتحبل بتوأم. انثى التوت الحوت بتحبل بثلاثة. برافو. هذا سؤال فخ. قديش بتكون سرعتها؟ ما في، هي وقت تحبل تضل قاعدة لغاية ما تولد. برافو عليك يا زلمة. زوجها بيجيب لها الاكل لعندها. برافو عليك، صحيح صحيح 100%. ايه كثير حنون جوز الكرش كرش. طيب ثاني سؤال لك بيقول يزن، بتعرف اندرتيجر؟ عليك اندرتيجر الممثل؟ ايه الاجنبي؟ ايه بدي اقول لك شو شغلته. برافو عليك. بس اسئلته صعبة، اسئلتي صعبة، هو اسئلته سهلة. لا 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 بالعكس، على فكرة نفس ال level من لا من هو الاسئلة. كثير اسئلته معروفة. هلا اندرتيجر شو اسمه هذا؟ لا ما أنا معروف. لا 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 انا لو ما المخرج حط اسمه انا ما عن جد ما بعرف. انا لو ما قرأته بالجريدة. بس برافو عليك يا زان، جائزتك مقدمة من يلا TV، ان شاء الله الف مبروك. hard luck لإلك ماريا. مع انه بيحب اسمك كنت حابة اني ربحك، بس هذا اللي صار. تمام، بس لانه اسئلتي صعبة. معلش اسالك سؤال ماريا، دوريكس انا معنا. ماريا انت شو برجك؟ العذراء. عذراء، انت شو برجك؟ سرطان. انا برج الحوت. احلى برج. انت انثى الحوت؟ انا انثى الحوت اللي بتحمل ثلاث توائم. شو اسمه؟ ماريا، نحن عم نمزح معك ويزن معنا لانه اسئلته كثير سهلة، انا اسئلتي صعبة. نحن عم نمزح معك. جاهزة لك مقدمة من يلا TV، وإن شاء الله ما نكون هيك غلاظ عليكي. لا مو بأثر. حبيبة قلبي، انبسطنا كثير فيكي يزن، طبعا قمة الهضامة يزن، بعيد الشر عنك. شكرا كثير، bye bye. بس أنا طبيعية. طبيعية 100%. أنا بحبه هو ومرته. ولا ولا مرته. أقول لك بعتذر. برافو عليك. لا بعتذر، ما رح جاوبك، ما بعرف. واطي واطي. بس هيك؟ ما طلعيني من باب الحارة والله اختنقت. صعب السؤال. مرحبا، كيفك؟ شو اسمك؟ أحمد. أحمد، شو دارس؟ طب بشري. طب بشري، حلو. شو اختصاصك؟ لسه والله هلا الوطني يعني قريب ان شاء الله يعني. ان شاء الله، الله يوفقك يا رب. شو حابب تختص؟ عصبية ان شاء الله. ليش مو تجميل؟ ليش تجميل؟ والله هي صعبة. بس يعني ليش لا؟ بس أنا كثير دارجة هلا، بس أنا طبيعية. طبيعية 100%. عم بمزح، لا مو طبيعية يعني، ما بس صابغة شعراتي. المهم أحمد، بدنا نعمل تحدي بينك وبين شخص على التعيين، وسؤالين لك سؤالين له، واللي بيربح بياخذ جائزة. Ready؟ يلا نستنى نشوف حدا. مرحبا. Hi، كيفك؟ مبسوط؟ مبسوط؟ رواق؟ لا رواق بشوفتك. شو اسمك؟ الله يسلمك. اسمي يزن. يزن؟ يزن، شو دارس؟ شو عامل بحياتك؟ مو دارس، واصل الصف الثالث. وين؟ على صوت؟ الصف الثالث. واصل؟ منيحة. للصف الثالث. الصف الثالث، حلو. معنا دكتور أحمد. يعني دكتور food. اللي بدك اياه. تحية. تحية؟ أنا بحبه هو ومرته. أنا ما بحبه لا ولا مرته. والله أنا بحبهم كثير مهضومين، بس أنتم ما بتشجعوا الناس الناجحة. لا على فكرة. بلا أنتم بالبلد ما بتحبوا الشخص الناجح. أنا بشجعه أكثر ما أنا بشجع أي حدا ثاني صراحة. يعني بالنسبة لأي حدا ممكن ما دراسته أو شيء، بعرف كثير عالم بصراحة مثقفة لدرجة يعني مخيفة. شروق؟ يعني شو هو؟ شروق قصدك مرته؟ لا مو مرته شروق، غير واحد عم يحكي. لا نحن عم نحكي على دكتور food، قال هن كثير دكتور food، okay أنا ما بحبهم. لا صراحة ما بحبهم يعني. أحمد، لو خلطنا كاز مع قليل من براد الحديد و2 سم من السبيترو، ماذا ينتج؟ كاز اللي بيمسحوا فيه المانيكور. مع حديد. لا سبيرتو. سبيرتو سبيرتو نفس الشيء. شو بدك يعني هلا؟ بدي النتيجة. بدك النتيجة. تفضل. وصلتي. ولوين؟ للنتيجة. للنتيجة، ما عرفت الجواب؟ دكتور على أساس. طيب. يزن. نعم. مسلسل باب الحارة، شو كان اسم ابن أبو عصام الكبير؟ البكير؟ اي الله يحميه. هو كان عنده واحد ومات. اي صح مزبوط. ايه عم اللي اجى بعده سماه عصام. مزبوط. لك انت اللي مات ولا عصام؟ لا بدي اللي بقيان. ايه عصام. اسمه غير ابو عصام. شكوى؟ اسمه ها؟ شكوت، برافو عليك. شوكت شوكت. لا شكوت. شكوت؟ من اول نقطة ليزن، برافو عليك يا زونة. دكتور. دكتور. مين؟ هو دكتور. انت الدكتور؟ لا هو من بعده ما في. يزن تخرج بالصف الثالث. كان عم يتنمر عليك بطريقة غير مباشرة. عادي عادي، هي ضربة النجاح. صح. احمد، ما شو اسم سبونج بوب الحقيقي؟ هو ممثل اسمه سبونج بوب، بس اسمه الحقيقي شو؟ هو الفني سبونج بوب يعني؟ لا لا، هو بالمسلسل طلع اسمه سبونج بوب. يعني هي عباس النوري طلع اسمه شكوت، فاجباري سبونج بوب له اسم حقيقي. ما بعرف صراحة. ابدا؟ إيه، ما بتحضر افلام كرتون؟ لا ابدا. لا صار زمان بصراحة. يزن، شايف الحلقة تبعت أبو عصام أم عصام، وقت أم عصام بتقول له لأبو عصام فشرت؟ طلعيني من باب الحارة والله اختنقت. صعب السؤال. طيب صعب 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 السؤال. معك حق معك حق معك حق. شو يعني كلمة sorry بالإنجليزي؟ لا بصراحة ماني متأكد، هي يا آسف يا بعتذر، ماني متأكد. حلو حلو، برافو برافو. شو بتقول ريم السواس بغنيتها؟ هلا لحظة يعني. لا أنا بدي جملة ريم السواس اللي بغنيتها. ريم السواس؟ مو ريم السواس؟ لا. شو اسمها؟ تبعت واطي واطي واطي. بس هيك؟ ما لا لا لا، اللي بتعتذر من الجميع هي لا عندها. Excuse me. ايوه بس هيك. شو معناتها excuse me؟ هلا عم لك يا اسف يا بعتذر، بس يمكن اقول لك بعتذر. برافو عليك. لا بعتذر، ما رح جاوبك، ما بعرف. لا يا صعب بعتذر. برافو عليك يا زان، ربحت معنا جائزة مقدمة من يلا. ثاني غلط. ليش؟ لانه excuse me او sexcuse me مو لا بعتذر. انا ما عندي sexcuse me، انا عندي بس sorry. بس sorry. هاي اجتهاد شخصي منه يعني او عذرا. المعذره منه. ايه يعني. طيب خلص روح هو هلا يعني. ان شاء الله الف مبروك يا زن، جائزتك مقدمه من يلا TV، ونحن فخورين انه عندنا هيك شباب بالبلد. والله 100%. شكرا كثير. انبسطت انه هو ربح عليك؟ طبعا. على فكرة هي حقه. هي تعليمه، بكره بس تصير دكتور وكذا رح يجي بيوم من الايام يقولوا لك يزن فاز عليك وانت دكتور، يزن يلي بصف الثالث. مو غلط، انا ما عندي اي مشكلة بهذا الشيء يعني. أبداً. طالما هو جاوب صح ف it's okay يعني. دكتور انا هي بدي اعطيك اياها، ححاسبك على اول معاينة حتعايني اياها عندك بالعيادة. ليش مو انا؟ هيك خلص. احنا عم نمزح. خلص ايدك عندي خلص. مقطبه من هون لهون. عندي خلص. خلاص؟ خلص عندي. معناتها دروس طب ايادي، شو لازم طب ايادي. ان شاء الله الف مبروك، جائزتك مقدمه من يلا TV مثل ما قلت لك، نحن عم نمزح معك ويزن معنا. شكرا، يعطيك العافية، bye bye. 130 140 كالوريا قلت لي؟ ما تكفي. ايه هي 1200 لانه حامل روميو وجولييت. مين ما بيعرف يعني هذا السؤال؟ اسم ابطال روميو وجولييت. مرحبا، شو اسمك؟ محمد الحيدر. محمد، عاشت الاسامي. محمد، نحن بدنا نعمل هيك تحدي صغير او منافسه بينك وبين شخص، تمام؟ هلا بنشوف حدا مارق، بدي اسالك لك سؤالين وله سؤالين. تمام. ومين اللي بيربح بياخذ جائزة. خلص ما في مشكلة. حلو؟ تمام. تمام، حننطر حدا مشان يصور معنا. تمام. يلا. مرحبا. مرحبا، كيفك؟ بوقف دقيقة شو النفسية. hi، كيفك؟ hi. شو اسمك؟ يزن. يزن، معلش هيك كنا تعمل منافسة بينك وبين الشاب هون؟ والله بس مستعجل. 5 دقائق ما رح نأخرك. طيب okay. معلش؟ كلك ذوق. هلا هي المسابقة كالتالي، رح اسألك لك سؤالين ولمحمد سؤالين، تمام؟ يلي بيربح بياخذ جائزة. بس عن شو الأسئلة؟ أسئلة عامة، أنت كيف ثقافتك العامة؟ لا top، أذكى حدا بالعالم. برافو عليك يا زلمة، شو دارس؟ مو دارس، واصل الصف الثالث. للصف الثالث؟ آخذها ولا لا؟ لا، أخذت الثالث. برافو عليك، ما شاء الله، اسم الله. أنت شو دارس؟ بكالوريا. إن شاء الله موفق يا رب. هلا بكالوريا ولا السنة الجاية بكالوريا؟ السنة الجاية؟ إن شاء الله بالتوفيق. hi محمد، كم تبلغ سرعة أنثى الفهد وهي حامل؟ هلا الرجل بعرف 200 وشي. وهي حامل، مو يعني مو هي انه هيك عادي عم تركض. 130 140. غلط للاسف. بكالوريا قلت لي؟ ايه. ما تكفي. شو رايك؟ كم تبلغ سرعة أنثى الفهد؟ اللي انا بعرفه انه 1200. انت بتعرف فهد معينة ولا لا؟ فهداية يعني؟ لا ما بعرف، هي ما بعرفها شخصيا. قد ايه؟ 1200. فيني بس زيدك هيك من الشعر بيت، هي وهي حامل كمان بتتعب، مو على طول فينا تركض. ايه هي 1200 لانه حامل، لو ما انا حامل بتكون 7200. تمام okay، معناتها نقطة لا لا لسه نقطة، ما في نقطة لك. هلا بدي اسأل يزن. okay؟ هذا ما رح تحسبي لي الجواب؟ لا ما في، انت بس عم تصحح له معلوماته. ايه okay. غلط، شو تصحي صحي معلوماتي؟ لا صح. لا الإجابة غلط. لا صح. مين قال هي عملوا دراسة جديدة في صحيفة بريطانية، عملوا دراسة جديدة عن هذا الشيء. شو اسم أبطال فيلم التايتانيك؟ روميو وجولييت. برافو عليك، تمام ممتاز، معناتها نقطة ليزن. مين ما بيعرف يعني هذا السؤال؟ اسم أبطال روميو وجولييت. شو اسم أبطال فيلم التايتانيك؟ روميو وجولييت. برافو عليك، بس ما فيني أحسب لك نقطة لأنه ايوه. هاي هاي نقطتي. طيب خلص. طيب شو اسم أول شخص لبس بنطلون جينز؟ لا شو هالسؤال؟ انتشر على الفيسبوك من فترة. ما بتعرف؟ لا طبعا. عم تمزح؟ لا والله ما بعرف. شو رأيك يا زلمة؟ بالسؤال كثير سهل. معلش هلا بلكي تفكر شوي، تحاول تتذكر. لا ما عندي أي فكرة عن الموضوع. حدا ما بيعرف يجاوب. هو كنيته جينزاتي كمان يعني. جينزاتي؟ فيني جينزاتي. مايكل جينزاتي. برافو عليك، برافو عليك. بس هلا كمان انت zero. هلا حنساله اخر سؤال يا زلمة. تمام، بلكي ها لعل وعسى. اين يقع سور الصين العظيم؟ مصر. برافو عليك، ما شاء الله عليك يا زلمة. هو عم يضحك، ليش بفكر هيك؟ انه لازم اقول الصين، هو كان بالصين بس نقلوه، اشتريته مصر. تماما تماما. بالصين. لا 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 بعدها موجودة، بس أنا هلا موصي على هرم من بين الثلاثة يعني. okay يزن، شكرا كثير لك وما شاء الله عليك، خليك محافظ على حالك وعلى معلوماتك وهيك، وخليك على طول متجدد. اول شيء بدي اعطيك جائزة مقدمه من يلا TV. شكرا لك. يلا TV. شكرا كثير، كلك ذوق. bye يزن. قد ايه راشيون؟ والله ما بعرف قد ايه راشيكم؟ قد ايه؟ ما على فكرة نحن وقفناك قبله. ما بصير حتى لو تكونوا متعاونين معه، ما بصير. لا شو متعاونين معه؟ يلا الله ييسر لك يا رب. bye يزن. موفق. شو رايك؟ لا خليك بكفي نقاشي معك، بس وقف دقيقة. شو رايك بانه يزن ربح عليك؟ رايي انه انا ما في شيء يقهرني غير شغله واحدة. هلا عندي روح رياضية انا، خلص بتمنى له كل خير. بعرف له. ايه ليش؟ بس دقيقة بدي له شو اللي قهرني منه؟ ابطال فيلم التايتانيك روميو وجولييت؟ لا روز وجاك ولا جاك وروز؟ شو عرفني؟ بعرف ليوناردو دي كابريو، هذا هو الوحيد اللي بعرفه. هذا مين؟ هو نفسه؟ ايه هذا هو الممثل. هذا الاسم اللي انت قلتيه ثلاث مرات ورا بعض؟ لا طبعا على البطيء. ايه لا على السريع. لا ما طيب بقدر. رح نخبرك شيء، اول شيء نحن عم نعمل هيك معك مو مقلب، فينا نقول مزحة خفيفة هيك. تمام. قلت لحالي يزن صح يعني. معنا بيشبهنا، مو بيشبهنا كلياتنا، نفس الملامح. هي جائزة لك مقدمة من يلا TV. شكرا. لا انت هيك ضربتني لإلي بالحكي. لا ضربت حالي كمان، ضربت كل حتى المصورين ضربت. بس يعني هن مين رح يشوفوا هلا العالم؟ ما عليه، رح مرق لك. شكرا كثير لك، مقدمة من يلا TV، برجع بسكر لك ونورتنا. خلص شكرا، bye bye bye.